Salam chers économistes ومرحبا بكم encore une fois في القناة ديالكم. معكم نادر بروف ديكو سوتيان اون ايكونومي اي جيستيون. اليوم في لا فيديو ديال اليوم غادي نديرو لا دوزيام بارتي ديال ليكزارسيس بريسيدون اللي شفتو في الحلقة اللي فاتت على لي زيلاستيسيتي كيلكو سوا ديال بري دو اكس l'élasticité prix direct et l'élasticité prix croisé en fonction le prix de Y et l'élasticité revenu, d'accord, en fonction du revenu. D'accord, donc l'objectif ديالنا في الحلقة هذه كيف ما قلت لكم ou bien le titre global هو l'interprétation ou bien les interprétations et commentaires des élasticités prix de X ou bien prix direct, élasticité prix croisé ou bien en fonction du prix de Y et l'élasticité revenue bien évidemment de X, d'accord. Donc كيف ما شفتوا في الحلقة اللي فاتت l'élasticité prix direct كانت الريزولتا ديالها هي moins 15 sur 88 اللي كتعطينا à peu près moins 0,17, d'accord. donc هذه الريزولتا définitif quel que soit هذه ou bien هذه, ولكن c'est زعما من الأحسن سي ميو كو تخليوها اون فيرغول هكذا باش تقدروا ديروا الريزونمون والكومونتير ديالكم والانتربريتاسيون ديالكم ابري, داكوغ. دونك هنا عندنا هاد الريزولتا هادي اللي هي موان 0,17 امبليك ها هي لا ميثود كنديروا هاد بالنسبه للبروف في الريدكسيون ديال الريزوليوشن ديال السؤال ديالنا كنديروا الريزولتا ديالنا ديفينيتيف موان 0,17 entre la valeur absolue ou bien القيمة المطلقة ضروري باش كيل كو سوا الريزولتا نيجاتيف ou bien بوزيتيف باش خرج لنا بوزيتيف ملي نديرو القيمة المطلقة وكان نديرو الحصر ديالها ما بين 0 و 1 ما بين 0 و 1, داكوغ, ou bien كنقارنوها ما بين 0 و 1. دونك لا فالور ديالنا ديفينيتيف خرجات اونتر القيمة المطلقة ديالها عندنا موان 0,17 القيمة المطلقة هي 0,17 بوزيتيف. الوغ محصورة هاد القيمة هادي محصورة ما بين 0 و 1, داكوغ. اش كتعني؟ سيتادير من هنا غنديرو الريزونمون ديالنا او بيان لانتربريتاسيون ديالنا. افون لانتربريتاسيون خصنا نديرو الكومونتير. هاي سي كومونتير, لو كومونتير ديالنا directement en fonction de la résultat هذه ou bien ديال هاد الريزونمون ماتيماتيك هذه. الكومونتير شنو هو؟ alors l'élasticité ou bien alors on a élasticité faible, d'accord, ضعيفة. يعني بمعنى آخر أن ضعيفة التفسير هذا بمعنى ان الرياكسيون او بيان لا فارياسيون او بيان الشونجمون ديال لا كونتيتي ديال بيان اكس ضعيفه بالمقارنه مع البري ديراكت ديالهم بيان مع البري ديالها اللي هو البري دو اكس, داكوغ. هذا هو لو كومونتير فابل اللي خرجت لكم ما بين 0 و 1. l'interprétation بحال هكذا la quantité de x varie moins proportionnellement que la variation du prix de x. هذه هي l'interprétation ديالكم, داكوغ, بيان التفسير ديالكم ديال هاد الكومونتير اللي جاي من هاد الريزونمون ماتيماتيك, داكوغ. الا خرجت لكم القيمه محصوره ما بين 0 و 1 من بعد ما ديروا القيمه المطلقه, داكوغ. يعني بمعنى اخر التفسير مثلا الشونجمون ديال البري دو اكس مثلا طلع البري مثلا ب 3 درهم, لا فارياسيون لا فارياسيون ديال لا كونتيتي دو اكس ما بقيناش كنشريو مثلا نقصنا ديك لاشا ديالنا مثلا ب اون سول يونيتي. يعني الشونجمون ديال البري دو اكس بثلاثة طلع بثلاثة والكونتيتي هبطات غير بواحد, يعني الكونتيتي تغيرات غير شويه ولكن بالمقارنه مع البري انه تغير بزاف, داكوغ. دونك هذه هي الانتربريتاسيون, نتمنى تكونوا فهمتوها. الوغ ندوزو للريزولتا الثانيه اللي هي الريزولتا ديال l'élasticité prix croisé ou bien الريزولتا
ou bien le résultat de l'élasticité de X par rapport au prix de Y ou bien le prix ديال bien l'autre. D'accord? اللي هي خرجت لينا كيف ما شفتوا في لا فيديو اللي فات 8 على 88. D'accord? 88 هي القيمة ديال X ديال لا كونتيتي دو X. دونك 8 على 88 est égal à peu près 0,09. داكوغ؟ علاش درت هاد ان بو بري؟ يعني حيت عندي بزاف ديال لي شيفر ابخي لا فيرغول ممكن ديرو est égal strictement تساوي قطعا. داكوغ؟ ولا هادي حتى هي مقبولة. داكوغ 0,09 implique واخا خرجت بوزيتيف ديرو القيمة المطلقة. دونك 0,09 محصورة ما بين 0 و 1 أصغر من 1 وكبر من 0 محصورة ما بين 0 و 1. دونك نفس الكومونتير ديال l'élasticité prix croisé. alors l'élasticité faible l'élasticité ضعيفة. d'accord faible هذا هو الكومونتير. l'interprétation la quantité de X varie moins proportionnellement que la variation du prix Y. نفس l'interprétation de l'élasticité prix direct ولكن هذه بالمقارنة مع البري ديال البيان الآخر اللي هو البيان Y. البري ديال البيان Y مثلا البري ديال البيان Y طلع مثلا ب3 ولا 4 الكونتيتي ديال X ما تتحرك. داكوغ تتحرك هنايا طلعت ولكن بواحد النسبة قليلة موان بروبورسيونيلمون قليلة بالمقارنة مع البري ديال Y. داكوغ يعني بمعنى آخر لا كونتيتي أو بيان لا دوموند ديالنا ديال البيان X كيأثر عليه الثمن ديال البيان الآخر. داكوغ وهنا غنفسر لكم علاش. الوغ عندنا درنا الكومونتير في لاستيسيتي بري كروازي درنا لانتربريتاسيون وكاينه واحد الكونكلوزيون بيان انتربريتاسيون واحده اخرى بالنسبه لهاد لاستيسيتي بري كروازي اللي هي لا ريلاسيون اونتر لي دو بيان اللي هما اكس و اي. حيت انا عندي كونتيتي اكس و بري اي. دونك كاينه ريلاسيون خصني نستنتجها لي دو بيان اكس اي اي سو سون دي بيان كونكورون. داكوغ متنافسين بعضياتهم. علاش متنافسين؟ كنستنتجها من الريزولطا ديالي ديال ليلاستيسيتي بري كروازي قبل ما ندير القيمه المطلقه كنشوف واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. هنا داير لكم بلوس هنايا اذا بوزيتيف. داكوغ هنا خرجت لي قيمه بوزيتيف. داكوغ خرجت لي القيمه بوزيتيف اذا لا ريلاسيون انتر البيان اكس اي واي كونكورون. داكوغ هي الريلاسيون كاينه تنافس بيناتهم. علاش كاينه علاش استنتجها من هنا؟ علاش باغ اكزومبل ان البري ديال ايغريك بري ديال البيان ايغريك طلع. داكوغ دار واحد لوغمونطاسيون. داكوغ او بيان عرف واحد لاكرواسمون باردون. داكوغ في المقارنه من البيان ديال البري ديال ايغريك طلع لا دوموند ديال الكونتيتي ديال اكس طلعت. داكوغ باغ اكزومبل انا نعطيكم واحد اكزومبل هو اكزومبل معاصر و اكزومبل اللي هو قريب لكم بزاف. باغ اكزومبل نبقاو في المجال ديال التيليكومونيكاسيون. ليكزومبل ديال الريلاسيون ما بين البيان اللي هو نعتبروه ابل و البيان الاخر اللي نعتبروه باردون كونيكسيون. داكوغ هادو لي دو بيان باغ اكزومبل هادو متنافسين. علاش؟ انا نقول لكم علاش. باغ اكزومبل البري ديال لي زابيل طلع ولا كتحسب لنا باغ اكزومبل كلكو سوا ما بغيتش نقول لو نون ديال لا سوسيتي وبين ديال لونتربريز واحد الشركه باغ اكزومبل زاد في البري ديال لابيل ديالها باغ اكزومبل كانت كتحسب لنا درهم دقيقه ولا كتحسب لنا 2 دراهم دقيقه. دونك انا غادي نتخلى غندير واحد لا ساكريفيكاسيون بيان واحد لو رونونسمون ديالاش ديال لابيل غنتخلى عليها غنقص منها حيت غاليه وغنعوض هذاك الشيء اللي نقصتو في لي زابيل ما شريتوش غادي نديروها كونيكسيون. داكوغ دونك لا كونتيتي ديال لا كونيكسيون ديال لا دوموند ديال لا كونيكسيون ديالي طلعت بالمقارنه حيتاش شنو دار هادشي حيت البري ديال لي زابيل طلعوا. دونك كاين تنافس ما بين هاد لي بري
ما بين هاد لي دو بيان باردون ما بين لابيل والكونيكسيون. Vous voyez نتمنى تكونوا فهمتوا هاد ليلاستيسيتي بريكوازي انطلاقا من هاد ليكزامبل اللي هو انا كنصنفو احسن اكزامبل باش تفهموا هاد ليلاستيسيتي بريكوازي. يعني غنتخلى على البيان ديالي اللي هو ابل اللي هو ايغريك حيت طلع الثمن، وغنمشي نعوضها كونيكسيون باغ اكزومبل ونهضر باغ واتساب باغ اكزومبل. داكوغ دونك كاين تنافس بيناتهم، نتخلى على هذا طلع هذا نتخلى عليه ونمشي للاخر، كاين تنافس بيناتهم. داكوغ وكاين واحد لو كا اخر اللي كيكون لي دو بيان اكس واي سو سون دي بيان سبستيتويابل او بيان دي بيان سبستيتيو. داكوغ سبستيتيون ولا سبستيتويابل بحال نفس لو سونس. داكوغ دونك مازال غنخدم معكم هذا لو كا ان شاء الله في لي زيكزامان ديال في لي فيديو سويفونت. داكوغ نتمنى تكونوا فهمتوا هاد ليكزامبل هذا. دونك ها هي لونت بارونتيز هذه انفورماسيون ولا الاختصار غير باش تفهموا هنايا بري ديال ايكغيك طلع الوغ لا دوموند ديال بي اكس حتى هي طلعت بوزيتيف، اذا الغولاسيون بيناتهم كونكورون. داكوغ الوغ نتمنى تكونوا فهمتوا وراه لخص وعطيت ليسونسيال ديال لانفورماسيون باش تفهموا هاد لا بارتي ديال لي زيلاستيسيتي، وراه كيتحط عليها بزاف ديال النقاط في لي زيكزامان. داكوغ في لا بارتي ديال الكونسوماتور هنا بقات لينا الاستيسيتي وحده اللي هي الاستيسيتي ريفونو. داكوغ الاستيسيتي ديال اكس بارابور على الريفونو هي ما كتقرا الاستيسيتي ديال اكس بارابور البري ديال ايغريك، الاستيسيتي ديال اكس بارابور البري ديال اكس ديال البري ديال اكس. داكوغ الاستيسيتي ريفونو هي خرجت لينا كيف ما شفتوا في لا فيديو اللي فات ناقص 93 لا 88. داكوغ moins 93 sur 88 est égal à moins 1,05. داكوغ هنا غندخل القيمه المطلقه نحترم القاعده، ملي غندخل القيمه المطلقه تخرج لي هي واحد تمشي السيني موان وغتبقى واحد غيولي بوزيتيف غتبقى 1.05. علاش كندير القيمه المطلقه؟ علاش كنديرو هنا في القاعده القيمه المطلقه؟ باش كنقدروا نقارنوا ما بين واحد وزيرو. داكوغ دونك كندير القيمه المطلقه باش نحصل على الريزولطا او بيان لا فالور بوزيتيف. دونك ندير القيمه المطلقه تخرج لي 1.05 كبر من واحد مقارنه مع واحد كبر منها بين ايفيديمون راه واضحه. دونك الكومونتير ديالي في البروميير كونكلوزيون ديالي في الكومونتير سي لو بوين alors l'élasticité forte قويه le contraire ديال les deux élasticités précédentes. d'accord حيتاش كبر من واحد. d'accord élasticité forte نقولها بحال هكذا عاد كندير بوين وكنرجع ستار كندير interprétation la quantité de x varie plus proportionnellement اكثر تناسبا من la variation ديال الريفونو. d'accord que la variation ديال الريفونو. d'accord داكور دونك هذا هما لي زانتربريت لا ريزونمون ماتيماتيك كتبعها الكونكلوزيون ديال الكومونتير والانتربريتاسيون ديال الكومونتير بالنسبه لي 3 تيب ديال ليلاستيسيتي. راه تقريبا شامل هاد ليكزارسيس هذا وهاد لا بارتي الثانيه من ليكزارسيس. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان الريزونمون ماتيماتيك والكومونتير والانتربريتاسيون. تسناونا ان شاء الله في الفيديو قريب ان شاء الله ديال الى بغيتو ندير لكم الفيديو ديال لي شيما ديال هاد لي 3 تيب حيت ممكن يطلبوا منكم لي شيما ديال لي زيلاستيسيتي تديروا لو غرافيك وديروا بريزونطاسيون ديال الشونجمون ديال لا كونتيتي en fonction ديال البري ديال x والبري ديال y والريفونو. الا بغيتوها راه ندير لكم هذا الفيديو هذا وقريب ان شاء الله في لا فيديو الجاي يكون هاد لا سيمين هذه ولا فيديو اللي كيف ما قلت لكم في القناه ديالنا وفي لاباج ايكولاند راها غتكون على لا ميثود دو لاغرانج او بيان لا فالور فوس سواء بالنسبه للاناليز ماتيماتيك وبالنسبه لا ميكرو ايكونومي. داكور باش كنديغاجي او بيان كنحسب لي دو فاريابل انكونو باغ لامدا او بيان لا ميثود دو لاغرانج. داكور ابار لو تي ام اس. داكور حيت كتكون مطلوبه هاد لا ميثود بزاف
دونك هادشي اللي كان في هاد لا فيديو، نتمنى تكونوا استفدتوا بزاف. بارطاجيو لا فيديو مع لي كوليك ديالكم لي زامي ديالكم باش كلشي يستافد. الا كنت انت فاهم بارطاجي لا فيديو مع لي زامي ديالك وناقشوا لا فيديو اونتر فو. والا كان عندكم مشاكل خليوهم ليا ولا دي كيسيون خليوهم ليا في لي كومونتير. صافي هادشي اللي كان في هاد لا فيديو هذا. بالنسبه اللي بغى يتواصل معايا ولا بغى يستفسر على اي حاجه مرحبا. انا لو واتساب ديالي وبيان النيميرو دي اوفيسيال ديالي راه ديسپونيبل، غنخليها لكم في السوسكريبسيون هي الاولى. وكذلك اللي بغى يلتحق بلي سيونس انديفيدويال او بيان اون جروب اونتر امي بيناتكم راه كنديرهم كيف ما كتعرفوا انديفيدويال ولا اون جروب. يتواصل معايا ايغالمون اوسي في الواتساب ديالي راه توجور ديسپونيبل. هذه هي لا بيريود باش تبداو البريباراسيون ديالكم اكسيليري. ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله وبالنجاح ان شاء الله. وبقاو في القناه ديالكم باش نزيدوا القدام بها ان شاء الله وتستافدوا ان شاء الله من خلالها. كنتمنى لكم حظ سعيد. كان معكم نادر بروف دي كود سوتيان لو طرافاي كي في لا ديفيرونس. السلام عليكم.